أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء. क्या बात। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। إن ربي لسميع الدعاء. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। إن ربي لسميع الدعاء. जीते रहिए। الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين
الله سبحان الله سبحان الله ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعائي ربنا اغفر لي سبحان الله سبحان الله ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم أحسنت يا شيخ سبحان الله ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما ووجدك فأما اليتيم
وأما بنعمة ربك فحدث ولم يكن له كفوا أحد.